Les joueurs يا خو جاهدوا بزاف بزاف، وان شاء الله نديوها. Ça fait plaisir يا خو، اليوم vraiment c'est فرحونا بزاف يا خو، والله خرجونا بزاف القوطه يا خو، والحمد لله يا ربي يا خو، ان شاء الله ندوها يا خو، ان شاء الله نجيب ال deuxième يا خو. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله ان ربحنا اليوم، والحمد لله ربي يفوقنا، وهم الاولاد جبنا الاولاد وجينا من الشرق هنا، ربي يفرح الجزائر وين فرحنا، والعقوبة نجيبوا الكاس ان شاء الله، العقوبة نجيبوا الكاس. 1 2 3. 1 2 3. ولا اروع suspense في الدقيقة الاخرى، ما كنتش نستنى كاع فيها اخويا، بكينا، ضحكنا، فرحنا، يعطيكم الصحه، ميرسي. يعطيهم الصحة les joueurs، لعبوا قلب حرارة، وجمال يعطيك الصحه. خويا الحمد لله، الحمد لله اللي فرحونا، كنا نحلموا بهذا باش نوصلوا la finale، demi-finale même pas. الحمد لله، يعطيهم الصحة les joueurs، وتحية خاصة لل coach بالماضي، وان شاء الله نفلح فينا، ان شاء الله نكملوها ان شاء الله.